هاي هاي. نايا، بتعرفي ترسمي شجرة؟ ورجيني. Picking out from the tree. نايا، شو رأيك تتعلمي اليوم ترسمي شجرة حلوة أكتر؟ طيب بس أنا ما أقدر برفق، مش تصدقيني ماما؟ أوكي. رسم شجرة. Tree drawing part 1. أول شي نرسم tree trunk جزء الشجرة. بعدين نرسم الأغصان tree branches. One, two, three, four. Now let's draw the leaves. هلا نرسم الأوراق. أوراق leaves. نرسمهم على شكل خيوم. clouds. نرسم قدام ورا. نعمل كذا خانة بصار عن شجرة. Great tree. نرسم خصم صغير من طرف الشجرة من المدة لفوق. وهلا نرسم الخشب the grass. نرسم الجذور the roots ليبين إن الشجرة طالعة من الأرض. نرسم تفاصيل الخشب. أطراف الأغصان من المنطقة لفوق. نعملها نهايات. وبآخرة نعمل فتحة بالأوراق لتبين إنه فايتنا جوا. هلا خلونا نلون. بنلون الجزء
باللون البني، بني براون. اللون الأخضر الغامق نحدد الأوراق من تحت لنبذل because it isn't the shadow. نلون الأوراق الفوقانية الأخضر الفاتح light green ننبذ ضوء. الأخضر الغامق من لون الأوراق من تحت الموجودة بالظل. We color the leaves with dark green أخضر غامق. والأوراق اللي ورا متغمقة عشان تبين إنه بإيده. حلة من لون الأشب. بنغمق أماكن الظل. بنلون التفاصيل بدقة. We color the details with dark colors. نلونها من فوق باللون الأصفر yellow color ليبين إن جاية عليها ضوء الشمس يكسر أن الشجرة حلوة. ياي! حلا من وقع أعطوني رأيكم إنه الشجرة أحلى. تماما ولا تابعي. إذا حبيتوا الفيديو تابعوا الفيديو لبعضه. تتعلموا رسم نخلة والشجرة مع الزخرفة. لا تنسوا تتابعونا وتحطونا لايك. باي باي.